رعد، ايش خيرك؟ قلبي. تعال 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 تعال، تفضل. قلبي من السجاير. قلبك من السجاير. خلص من السجاير، قلبي اريد قلبي. بس اشوف لك واحد بلاستيك. شلون حجي؟ زين؟ ما منين هاي قلبك؟ ليش؟ من السجاير؟ وقلنا لكم وقطع السجاير من زمان. انا اقدر ما ما يقدر. الف مرة قال لكم السجاير مو زين عليكم، بس انتم ما تاخذون حكي. كنت اتدخن. مو انا دكتور عادي، ما يصير بي شيء. تعال اشرب. لا، ما قلبي يعني تنصحونا وانتم تشربون قدامنا، شلون؟ احنا السجاير زين علينا دكتور، بس انتم مو زين عليكم. مو انت روح وانا اروح. ها؟ انت روح وانا اروح، نفس الشيء. انت قلب وانا. انا ما اريد اروح، اريد ابقى هناك. وانا هم اريد. مدد مدد مدد، خل افحصك. على بطني. اي حجي، سولف لي. ألف مرة قلت لك حجي لا تشرب سجاير، بس ما تاخذ الحجي. دكتور، الحقي. انت مو انا صحيح حجي. شماك الزوري؟ هذا قلبك جاي يدق. ايه، بيحضر ابو عزيز. خل افحصك. الله. حجي، كل شيء مالك. لا، قلبي. حجي، علي ما جاي تقشمر، كل شيء مالك، قوم. قلبي قلبي. حجي قوم. قلبك مبين انت زاحف حجي. قلبي. حجي، كل شيء ما بيك والله. قوم، انا تبع السؤال، قوم. قوم، قلبك مو هذا من الحب حجي. انا ما اخذ حب. تقول من الحب، تقول ما اكل حب. ما حب ايش؟ حجي، خذ لك راحة شوية. خوش؟ إيه. وانت تصير زين ان شاء الله. وديك؟ ايه. يلا محروس. دكتور، الحقني، راسي. راسك؟ اي راسي يا ابوي. ايش فيك؟ ما ادري ايش فيه. شلون دكتور؟ هلا حبيبي، شلونك؟ شلون صحتك؟ انت شلونك، زين؟ الحمد لله، انا زين. الحمد لله زين. إيه. وزدت من ناقص براسي. إيه. على يدك. يلا يلا، انا صوتي. من يساعدني؟ يلا دقيقة دقيقة، بس راح يجي المرضى لما دقيقة. روح حبيبي، ايش فيك، مريض؟ لا، خليت حق واحد. راكب وحدك، شنو رجل والدتي؟ شلون رديتين؟ كان قصر ما شربت. وقف هسه فحصك. وين اخوك اللي ابوك دز؟ هلا حبيبي، ايش فيك؟ هاي بعد توجعك من هنا؟ يلا خليني اشوفك. وخر. اوه. اوه. لا. اواني. خلينا نفحصك، يعني لازم نفحص هاي، اذا فحصت تصير زين، خوش؟ هاي مشغلين اغاني. لا دكتور. هاي عندك MP3 جوا. مشغلين ناس عزرا، عمرو دياب، صلاح البحر. كل شيء ما بيك مبين، خوش؟ كل شيء ما بيك، روح لك. معك علي وانت ايدك. تعرف ليش هيجي؟ راح تطلع لك عضلات، خوش؟ عضلات. اي شيء تقول عليه. هسه بس يكون عندك ساعة عندي، لان احتمال اليوم عندنا حالة ولادة، خوش؟ بس عندك تجيب المي، تجيب هاي، مو تعرفنا وتروح. لا. اذا تعرفنا وتروح اموتك. الو حبيبي، ايش فيك؟ ها؟ توخن. يعني مسخن. سخن هذا، هذا نومه نومه عسلية. نومه. فرد فرد. حالة خطيرة هاي. مسخن شاطر، غير تجي من زمان. طيب، خلينا نفحص خلينا نفحص. ها ها ها، وكان تخبر من الحرارة. ما لك شغلة، خلينا نفحصك. يا إيه. صارت الحرارة full، بعد بس اهدى اهدى، خلينا نفحصك على مود نعطيك العلاج. هاي ليش هيك مسخين؟ هذا قلبه جاي يدق. ولك ولك ولك، ايش بيك؟ حالته خاطره بسرعة. بس خلاص صارت عنده. طيب بان. الزمه الزمه الزمه. كلها من ورا السخونه ما وصلت. شبيها؟ السوداء الرسمه. شوف شوف. ولك هذا ما يطق. اهدى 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 حبيبي اهدى. هذا ما يطق. اهدى اهدى، بس خلينا نربط ايدك على ما يخلص، لان هاي السخونه اذا تبقى ايدك هيجي السخونه تصعد عندك. فهمت؟ ايش فيك؟ خليني لسه كده. وش هاي السخونه مأثرة علي. مو هيك. مسكت تعلمني تعلمني انا دكتور، انت شنو؟ يلا قوم يلا قوم بالعافيه ان شاء الله ان شاء الله. خوش انت تبقى الفلوس للولد بالباب. اوصلك؟ محروس. اوصلك؟ شو توصله هو عمي يوم مصخ. صبع رجل اخيتي. شنو صبع اخي؟ ايش فيها؟ اخ صبع دكتور صبع. شلون حاضر بكل مكان؟ فشنو هو؟ شلون حق الدكتور؟ ها راح ياكل صبع. انا تعبت. اخ راح يموت. اخ ما مسك يقول لك هذا راح يطبق نفسه بالقاع. عليك يا السعوديه يردوها يحاسبون الدوله بسرعه. عليك يا عليك. اي على اقول لك دكتور زين لساني صبعي بس تهوى. دنام. اذاني ايش فيها توجعني؟ دنام نام، هاي كلها من ورا الجوع. على كيف؟ صبعي راح اموت. العوره هاي خطره راح تكبر تكبر تكبر. ايش كبر هسه؟ لحد ما ننجعس بالحائط احنا. ولما راح ننجعس بالحائط راح نموت. يا تكبر تكبر تكبر. صبعي ريحي. تكبر تكبر تكبر. صبعي ريحي. انا عندي حل واحد. تندفن؟ اموت يعني؟ تندفن يا غبي وينقطع نفسك وتموت. يعني شلون؟ تموت. يعني شلون؟ تموت هيك. يعني هيك؟ ايه. زين من راح اموت هم راح يطلع مني دم بعد؟ بس المشكلة ما راح نلقى قبر على قدك. بسرعة اخذه. وين؟ زين هسه وين دفنوني؟ بسرعة. دفنوني بالقاع. قوم قوم. تروح لهلك. ايه. ولك ولك. يابا شنو هذا شايلني؟ هذا حتى اللي يشيله يسوي دربين. في مرات لما نقدر. عليكم. دكتور والله خبط. يا حبيبي تدري. بس عليك تسديني. هذا العلاج مدد. خاف شغله تخوف. ضربك نووي. انا خاف. لا. على كيف الدكتور؟ الصج جاهز. خوش اندار. مخدر. وراح اعطيك مخدر ان شاء الله. دكتور. شنو هاي؟ انا خاف. اسكت. شنو هاي الابره ما تصير عليك؟ ليش؟ شوف الابره شلون. شوف شوف شوف. وانا خاف. هذا انت شايف التلفزيون معزل وراك. حبيبي هاي الابره انعوجت. اي شلون؟ اعذر بعد ماكو ابره، يلا وين؟ ما يصير. منين جبت لنا هذا الدوب؟ والله يريدوني. بعد دخلهم عليه، باع شوف خسرنا الابره. شنو عم تقول لي؟ السلام عليكم. حقنا ايش فيها؟ تعال تعال. انا حجين. واقف. نوم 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 سيدي نوم تعال حامل. ابويا وليدي اريد اشوفه وليدي. واقف. يا شهر يا شهر. تاسع تاسع. سابع. ايه ولو كان عطنا مو مال سابع. مال 15 مال 20. مو ما اشتغل بالبيت. مبين قضيتها فيسبوك. بسرعه كذا طلع ابويا مال. شو هذا المنطقة اذا شنو احنا ماخذين البيت؟ لا والله. بس ازم ازم غطى الوجه. تعال ازم العبوي. يلا ما بقى شيء ما بقى. اجي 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 اجي. وين ابوه وين ابوه؟ ابني ابني ابنك من بطن. يمه يمه. قوم روح. دير بالك. يا ابويا السلام عليكم. عليكم السلام. استريح استريح. ايش فيك حبيبي، ايش فيك؟ الضغط. ضغط. اي. بسرعة جيب. الضغط. منين جاك الضغط وانت بعدك كتكوت؟ من ورا واحد. من هو؟ من ورا واحد. تعال الناس اللي واقف. منين؟ مصطفى ستار. واحد. ايش فيه هذا مصطفى ستار؟ سوي له dislike. dislike. اي. الحمد لله والشكر. زين عندك ضغوط من الولد. اي. مصطفى ستار وهذا من هو؟ اي هذا على قناة اليوتيوب. تتخبر من عنده؟ تخبر من عنده. ودائما تسوي dislike؟ اي دائما. ليش؟ ضغطي. حتى هذا الولد ما خلص من عندكم. طريقك طريقك. خلي نفسك الكابتنية. مال مضغوطين. المنتخب. لا الكابتنية مال مضغوطين. وخر وخر وخر. وخر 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 هيج. وخر وخر. راسي يا ابوي. شوف ما حبيبي الضغط مالتك راح يصير 18، يعني راح تصير بيك جلطة. يا ابوي اسمع، من هسه تروح تسوي للولد like واشتراك خوش على الضغط مالتك ينزل بسرعة.